في الفيديو اللي عندك في الايفون كنا اتكلمنا عن واحد من احسن التابلتس اللي موجوده في السوق المصري وهو الريدمي باد اس اي. في الفيديو ده انا رشحت لك التابلت ده بقوه وقلت لك ممكن تشتريه وسبت لك اللينك بتاعه في الديسكربشن، ويا ريت لو ما شفتش الفيديو ده تروح تشوفه دلوقتي. وفي فيديو النهارده انا جايب لك معايا تابلت جديد ما نزلش السوق المصري للاسف، ولكن هو لذيذ وفيه شويه مواصفات حلوه عايزين نتعرف عليه مع بعض، وهو الجالاكسي A9 بلس من سامسونج. التابلت ده اهم فيتشر فيه وما كانتش موجوده في التابلت اللي فات للاسف، وهو انه 5G وبيسبورت السيم كارد، يعني ممكن تركب فيه شريحه وتعمل منه مكالمات وهكذا. عايزين نتعرف عليه النهارده ونشوف مميزاته وعيوبه وهل تشتريه ولا لا. وكالعاده معاكم محمد ابو اليزيد قناه ريفيوتك، ويلا ندخل في تفاصيل الفيديو. طيب تعالوا بقى نتكلم مع بعض عن الجالاكسي تاب A9 بلس، وبالمناسبة دي النسخة ال 5G اللي بتدعم تركيب شريحة. النسخة دي للأسف مش موجودة في مصر بشكل رسمي، أنا واحد صاحبي عمر نصار ادهاني أصورها وهي للأسف مش موجودة في مصر. مكتوب لك هنا إن دي النسخة ال 8 جيجا 128، ده اللون الجرافيت. طبعا أنا فاتح قبل كده البوكس علشان نعمل انستليشن سريع كده، بس انا حابب اوريك تجربه الانبوكسنج عامله ازاي. اول ما بتفتح كده بتلاقي قدامك التابلت نفسه محطوط في كفر كده لذيذ، خليه على جنب دلوقتي. وعندك هنا في العلبه دي مفيش اي حاجه غير الكابل او الكيبل التايب سي تو تايب سي. عندكش هنا للاسف حتى ادابتر او باور بريك، وعندك هنا الدبوس بتاع الشريحة. نيجي بقى هنا للكفر ده على طول ونطلع التابلت بتاعنا بقى يا جماعة، واللي بيجي بديزاين معدن، كله من هنا كده معدن ما عدا الجزء ده، يعني جزء بلاستيكي كده شوية. الديزاين بتاعه بسيط جدا، جزء معدن جزء بلاستيك، فيه كاميرا 8 ميجا بكسل واللوجو بتاع شركة سامسونج. لو جينا بصينا على الوش قنبلة انعكاسات وبيعمل ريفليكشنز كتير قوي. عايزين نبص على الحواف بتاعه التابلت. اول حاجه الزراير بتاعه الفوليوم والزرار بتاع الباور. عندنا ميكروفون من الناحيه دي، لو لفينا مش هنلاقي حاجه غير سماعتين من ناحيه، والناحيه دي في الكونكتور بتاع البن لان هو بيدعم بن بتاع سامسونج ممكن توصل عليه بن، وفي كيبوردات كده كفر في كيبورد برضو بيتوصل عن طريق الكونكتور دوت. وعندك هنا ده مدخل تركيب الشرايح، انت ممكن تركب شريحه في التابلت دوت، شريحه واحده فيزيكال بلس واحده اي سيم. عندك من هنا حاطين مدخل ال 3.5 مللي في حته بصراحه شيك قوي. بص في الكورنر كده مدخل 3.5 مللي عشان لو عايز توصل اي سماعه. وعندك السماعتين اللي تحت اللي بالمناسبه بيشتغلوا مع السماعتين اللي في الناحيه الثانيه عشان يدولك صوت دولبي اتموس. عندك هنا مدخل التايب سي بتاعك اللي بتشحن منه التابلت بسرعه شحن توصل ل 15 واط. وعندك ميكروفون برضو للمكالمات. من وش الشاشه ما عندكش غير الكاميرا الاماميه اللي بتيجي بكواليتي 5 ميجا بكسل. طيب على السريع كده ايه السبيكس اللي انت مستنيها من التابلت ده؟ اولا الشاشه بتاعه التابلت ده هي TFT LCD 90 هرتز 11 انش طبعا بكواليتي 1200 في 1920، يعني تقريبا بتتكلم على شاشه 1080. طبعا لو جيت بصيت على التابلت هتلاقي البيزلز في كل الحواف تقريبا سيمتريك خالص، ودي حاجة عجباني جدا. طبعا الشاشة زي ما قلنا بتيجي باسبكت ريشيو 16:10 اللي هو تقريبا 16:9، بس هي اعرض شوية. لو انت بتتفرج على اي فيديو هتلاقي فيه مسافة فوق وتحت كده متسابة. وتعالى نخش نشوف فيديو على اليوتيوب ولا حاجة ونسمع الصوت بالمرة نشوفه عامل ازاي. فعايزين نعمل له انبوكسنج مع بعض كده ونبص عليه نشوف هل تشتريه ولا لا. وكالعادة معاكم محمد ابو اليزيد قناة ريفيوتك، ويلا ندخل في تفاصيل الفيديو. طيب خليني اقول لك ان صوت التابلت بصراحه عالي وكويس قوي. انت هنا بتتكلم على 4 سماعات، 2 ناحيه اليمين و2 ناحيه الشمال، بيدوك صوت ستيريو جميل قوي. وطبعا في تقنيه الدولبي اتموس. البيز اللي طالع من التابلت ده كويس قوي يا جماعه، وعلى عكس التابلت اللي احنا شايفينه في الفيديو اللي هو الريدمي باد اس اي كان البيز بتاعه مش احسن حاجه. كمان البرايتنس بتاع الشاشه بصراحه عجبني جدا. هو مفيش اي رقم رسمي بيقول البرايتنس بتوصل لكام، ولكن انا اتوقع ان البرايتنس دي تقريبا 800 نتس. ونشوف بقى الاضاءه الفاتحه بتاعه الشاشه. زي ما قلنا كده مع بعض ان الشاشه دي 1080، فهي شاشه طبعا 90 هرتز
عندنا ايه هنا بقى من حيث العتاد الداخلي؟ مبدئيا التابلت ده وزنه 480 جرام، واللي بصراحه وزن مش تقيل قوي على تابلت، وزنه في الايد كويس، مش حاسس ان انا شايل حاجه تقيله بصراحه. الشاشه دي زوايا الرؤيه بتاعتها يعني كويسه الى حد ما، طبعا بتعمل شيفتنج كده لو بصيت عليها من فوق او من تحت، بتعمل شيفتنج بسيط. طيب انا هنا بقى بتكلم على بروسيسور سناب دراجون 695، واللي بيجي بمعماريه تصنيع 6 نانومتر، واللي بيشتغل طبعا او بيسبورت ال 5G، وبيجي معاه جي بي يو من نوع ادرينو 619. وعندي هنا التابلت ده النسخه اللي معايا دي بتيجي بمساحه داخليه 128 جيجا ورامات 8 جيجا. طيب بالنسبه للعتاد زي ما احنا شفنا، البروسيسور السناب دراجون دوت هو بروسيسور قديم شويتين ثلاثه، وانا بصراحه بلاحظ لاج شويه كده وانا بعمل اي حاجه فيها انيميشن. يعني مثلا واحنا بنفتح الويدج ديت حاسس بلاج شويه كده، لو خدت بالك في لاج شويه. مثلا لو دخلنا على الكونتاكتس وعملنا الحركه دي اللي هي بنحول بين اخر ابلكيشنين كنا فاتحينهم، بص هتلاقي في لاج شويتين ثلاثه كده. لو هنتكلم على الكاميرات بتاعه التابلت ده، فهي كاميرات متواضعه جدا للتصوير السريع. عندي كاميرا 8 ميجا طبعا لا يعتمد عليها خالص، والسنسور بتاعها ضعيف جدا. وعندي كاميرا اماميه 5 ميجا ممكن تنفعني طبعا في تصوير يعني حاجات على السريع كده لو انا فاتح اي فيديو كول او كده. طبعا سواء الكاميرات الاماميه او الخلفيه الاثنين بيصوروا فيديوهات 1080 30 فريم في الثانيه. طبعا عندنا التابلت بيسبورت الواي فاي، وجاي باصدار بلوتوث 5.1. في بقى السنسورز اللي انت محتاجها حاجه زي الجي بي اس، واليو اس بي بتاعه يو اس بي تايب سي اللي هو اللي موجود هنا ده، بتقدر انك تشحن منه التابلت وتبعت بيه الفايلات بتاعتك للكمبيوتر او لللابتوب. واخر حاجه نتكلم عليها بطاريه التابلت، وهي هنا بطاريه بحجم 7040 ملي امبير، واللي بصراحه شايف ادائها ضعيف او متواضع جدا بالنسبه لانه تابلت. التابلت طبعا معروف ان بطاريته بتبقى كبيره، والتابلت اللي كنا شفناه في الفيديو اللي احنا كنا لسه فاتحينه هنا على اليوتيوب، التابلت ده كانت البطاريه بتاعته 10000 ملي امبير. وبصراحه بطاريه التابلت السامسونج اللي في ايدي دلوقتي بتقل بسرعه جدا. يعني هو دلوقتي بص بقى 37%، واحنا فاتحينه في اول الفيديو تقريبا كان 40 او 44، ففي ثواني نزل 3%. يعني اعتقد البطاريه دي تقعد يومين ماكسيموم ومش هتكمل معاك تقريبا اكتر من يومين. اخر حاجه سرعه الشحن ال 15 واط. اي ثينك التابلت ده ممكن يتشحن شحنه كامله في حوالي ساعتين لساعتين ونص. وبس كده، دي كانت كل حاجه انت محتاج تعرفها عن الجالاكسي A9 بلس من سامسونج. خليني اقول لك للاسف انا البروسيسور بتاعه بالنسبه لي او الاداء اللي هو بيقدمه بالنسبه لي مع البطاريه اداء ضعيف شويتين ثلاثه، فللاسف مش هروح له، ولكن هرشح لك الريدمي باد اس اي. وبس كده، دي كانت كل حاجه معانا في فيديو النهارده. يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب في القناه، وتفعلوا الجرس عشان اي فيديو جديد اول ما ينزل يوصلك على طول. ونتقابل في الفيديوهات الجايه، والى لقاء اخر ان شاء الله. سلام.